السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة من فيديوهات bac régional 2017. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على méthodologie production écrite، يعني اليوم حلقة خاصة لصحاب الجهوي. قبل ما نبدا بغيت نقول لكم انه جاو عندي بزاف ديال التلاميذ كيسولوني على les textes argumentatifs، les textes descriptifs، les textes narratifs. يعني التلاميذ دايخين، ما عارفينش انه les textes اللي غادي تمتحنوا فيهم ولا اللي غادي تكتبوا عليهم نهار الجهوي هما des textes argumentatifs. يعني ما كاينلاش تمشي تقلب على les textes descriptifs او les textes narratifs او informatifs et cetera. اليوم ان شاء الله غادي نوضح لكم بعض المسائل اللي باقا مشوشة التفكير ديالكم بخصوص الجهوي، وغنوريكم méthodologie اللي ساهله تقدروا تجيبوا بها النقاط واخا ما يكونش عندكم vocabulaire، زعما واخا ما يكونش عندكم بزاف مع الفرنسي، ان شاء الله تجيبوا بها نقاط. وهاد المنهجية خدمت بها انا وخدموا بها خوتي وخدموا بها التلاميذ اللي كنعرف. يعني ماشي منهجيه قديمة وماشي في نفس الوقت منهجيه اللي غتخليك بحال التلاميذ، كتكتب بحال التلاميذ، غتخلي المصحح انه يشوف الفرق بين ورقتك وبين الوراقي الاخرين ويعطيك نقطة مزيانه ان شاء الله. فبلا ما نطول عليكم تبعوا معايا. فقبل ما نهضر على ال méthodologie او المنهجية اللي غتخدموا بها في production écrite، ضروري ما تعرفوا انه كاين واحد الحاجة سميتها sujet، بطبيعة الحال اللي هو اللي خصكم تخدموا فيه ولا تخدموا عليه. هاد sujet كيطلبوا مني انني نكتب عليه un texte argumentatif، يعني نص حجاجي. انا بعدا كيجيني النص الحجاجي هو من اسهل النصوص اللي تقدر تكتب عليهم، لانني من بعد ما نعطيكم هذه المنهجية غتولي عندكم منهجيه اصلا غتحفظوها، تولي في الدم ديالكم. après تولي تقلب غير على شوية ال vocabulaire باش تقنع المصحح بوجهه النظر ديالك. فاول حاجة من بعد sujet كاين جوج الحوايج. الحاجة الاولى هي ملي قريتي ال sujet واش انت متفق، واش انت ما متفقش، واش انت متفق وما متفقش على هذاك ال sujet اللي عطاوك. اسهل حاجة او لا افضل حاجة واحسن حاجة انك دير متفق وما متفقش بجوج، لانه المصحح يقدر يكون عنده وجهة نظر اخرى. هي واخا normalement خاص اي وجهة نظر ديال التلميذ خاصها تحترم، ولكن بما انك في المغرب اخي التلميذ فكنصيحة تكتب على ال texte بانك متفق وما متفقش، باش حتى الا كان مصحح متفق غتكون معاه في une partie متفق، كان ما متفقش راك معاه في une partie ما متفقش. ماشي دير totalement ما متفقش، باش حتى الا كان عندك des arguments على les deux parties تعطي des arguments في les deux parties. donc كيما قلنا يا اما تكون متفق يا اما تكون ما متفقش، يا اما متفق وما متفقش. مثلا عطاوك un sujet على la peine de mort، يعني le fameux sujet la peine de mort. قالوا ليك واش tu es pour ou contre l'abolition de la peine de mort. انت شنو غادي تقول لهم؟ انت مثلا بقى فيك الناس اللي كيتعدموا، قلتي non je suis contre la peine de mort، ما خصهاش تكون. alors كاين واحد اخر غيقول non je suis pour la peine de mort، خصها تكون، خاص يتعاقبوا الناس المجرمين. donc المصحح شنو قال؟ شنو يقدر يكون تا هو من دوك الناس اللي بحالك متعاطفين، يقدر يكون قلبو قاصح وباغي la peine de mort. باش انت تكون neutre غادي تكون متفق وما متفقش، ها متفق علاش وها ما متفقش علاش. والنصيحة ثانية اللي نقدر نعطيكم، مثلا في ال sujet اللي عطاوكم صافي انت غتكون pour et contre، يعني neutre، متفق ولكن ما متفقش. ولكن حاجة مثلا في pour عندك des arguments بزاف وفي contre ما عندك غير شوية les arguments. كنصيحه اللي نعطيك هو انك تبدا بال contre وتخلي pour هو الاخر، حيت المصحح غادي يبدا يقرا في الورقة ديالك، غادي يقرا مثلا 4 سطوره من contre و10 سطوره من pour. Donc غادي الحلاوة غادي تبقى حتى الاخر، الحاجة الزوينة غادي تبقى حتى الاخر. Donc غادي يعجبو الحال. اي حاجة عندك فيها ما تكتب ولا واثق في راسك انها غادي تكون مزيانه وغادي تخلي المصحح انه يتعاطف معاك ولا تعجبو الورقة بهذيك les arguments اللي غادي تخليهم الاخرين، خليهم ديما هما الاخرين. ما عمرك دير الحاجة الزوينة هي الاولى، non، خلي الحاجة الزوينة هي الاخرى، حيت المصحح غادي يقرا من الفوق لتحت، ماشي غادي يقرا من التحت للفوق، d'accord؟ Donc نبداو la méthodologie اللي بغيتكم تخدموا بها، حتى هاد la méthodologie هي باش جبت 1975 في production écrite، non، genre 1975 في français كامله. ما عرفتش شحال بالضبط production écrite، كاين ملي جبت 1975 يعني راه production écrite جبت فيها مزيان. وهاد المنهجية هي اللي وريتها لخوتي ووريتها لبزاف كانوا كيجيو يسولوني. حاجة اخرى تاني، انا ماشي من داك النوع اللي عنده مع الفرنسي بزاف، حتى انا عندي غير شوية مع الفرنسي، ولكن واحد السيد، واحد الاستاذ الله يذكره بالخير، هو اللي عطاني هاد la méthodologie وخدمت بها. والصراحة اصلا انا كنت مرتاحة في هاد la méthodologie، ما كتبقاش مخربق، عارف راسك اشنو غادي تكتب، خاصك غير تعطي les arguments. يعني les arguments ça dépend de toi، انت اللي غادي تختار les arguments. ولكن ان شاء الله غادي نخدموا بزاف les sujets وراجعوهم، حقاش ما غاديش يحطوا شي حاجة من الخيال العلمي، راه غيحطوا شي حاجة اللي دارجه في هذا الوقت اولا شي حاجة اللي تحطات بحالها شحال هادي، يعني ما يحطوش شي حاجة اللي غتكون غريبة على التلامذ. ونبداو على بركة الله. حاجة اخرى، ما كاينش نبدا ب certains pensent ونخلي ال développement نقول d'autres pensent، لا، ما كاينش هذيك القضية ديال شي وحدين يرون ان واخرون يرون ان، لا. Donc pour l'introduction باش غادي نبداو، مثلا عطينكم sujet، نبقاو في l'abolition de la peine de mort، ها l'introduction كيفاش غادي تكون؟ Certaines personnes pensent que l'abolition de la peine de mort est. Certains pensent ou croient, on croit, on estime que, nombreux sont ceux qui, etc. Plusieurs sont ceux, et puis غادي تكتب جوج سطورة على ال sujet. مثلا قلنا l'abolition de la peine de mort، الا كاع ما عرفتيش شنو تكتب، كتب هاد الجملة ديال certaines personnes pensent que l'abolition de la peine de mort est avantageuse pour la société. مثلا ماشي مشكل ان l'introduction تكون قصيرة à condition que يكون فيها جوج سطور. Après on va mettre une question، يعني غنديرو سؤال، مثلا or cela est-il vrai؟ واش هادشي بصح؟ ولا or cela est-il plausible؟ Or cela est-il logique؟ منطقي؟ Or cela est-il faisable؟ واش هادشي نقدروا نديروه؟ وكاينين d'autres questions، نتوما خذوا غير هاد الربعه، يعني ال sujet كيما يتحط خذوا غير cela est-il vrai ولا cela est-il plausible، يعني ال sujet كيما كان هاد السؤال c'est faisable، منطقي انكم تحطوه، حيتاش texte argumentatif هادشي اللي خاصو يكون. بداو l'introduction ديالكم بهادوك les 5 expressions اللي عطيتكم. Après كتبوا واحد سطر ونص على ال sujet. الا كاع دختو عاودوا غير زعما la formulation ديال ال sujet اللي عطاوكم. Après تبعوه ب une question وها l'introduction ديالكم واجدة. دابا ندوزو لل développement. Alors pour le développement، كما قلنا اما غادي تكون contre، اما غادي تكون pour، اولا من الافضل انك تكون بجوج. الا كنتي pour et contre ولا contre et pour، غادي تبدا ال développement ديالك ب certes. ملي كنقول certes كنتسنى mais، certes بالعربية ولا بالدارجه، يعني ايه بصح راه l'abolition de la peine de mort مزيانه، ولكن. Donc ملي انت غدير certes، المصحح كيتسنى منك واحد mais. حاجة اخرى، في ال développement كنديرو deux arguments pour certes، deux arguments pour mais، يعني اقل حاجة تقدر ديرها هي deux arguments في chaque partie. Pour certes. Donc غنبدا الجملة ديالي ب certes, on pense que l'abolition de la peine de mort est avantageuse pour la société. En effet. هنا ملي كتقول en effet ولا en fait، راه كنتسنى منك تعطيني le premier argument. غتعطي le premier argument ديالك. فكر في un argument ولكن ما يكونش فيه جوج سطوره، باش الكلام ما قل ودل. قد ما قللتي سطوره قد ما كتقلل الاخطاء. Premier argument, après en plus، زيادة على ذلك، غتعطي le deuxième argument. ملي غتعطي le deuxième argument غدوز ل mais. في mais، نسيت هنا ما كتبتش، اما دير cependant، اما دير mais، اما دير néanmoins. Mais en fait, mais غتهضر واحد شويه، واحد غير نص سطر ولا سطر، وغادي تقول en fait ولا en effet. الا درتي en fait في certes غدير en effet في mais، الا درتي en effet في mais غدير en fait في certes. المهم العكس، ديما قلبوهم. انا عطيتكم جوج غير ملي تفكروا انه ملي كدير en fait ولا en effet كتعطي le premier argument ديالك. Après غندير en outre. En outre بحال en plus. الا درتي en outre في certes راه غدير en plus في mais، درتي en plus في mais، درتي en outre في، درتي en plus في mais راه غدير en outre في certes، كما درنا في هاد l'exemple. En outre تابعه le deuxième argument، وها انت ساليتي développement. C'est assez facile que ça، ساهل بزاف. وان شاء الله غادي نديرو un exemple وغادي نوريكم كيفاش تكتبوا ال production écrite، وغادي تشوفوا انها سهل من كيفاش زعما كتطبق ال méthodologie، سهل من la théorie. دابا ندوزو la conclusion. Bon، سمحوا لي بعدا الا ما كانش الصوت كيتسمع مزيان في الاول. Et concernant la conclusion، في la conclusion انا عطيتكم بزاف ديال les expressions، وإلا تفكرت شي وحدين مازال غادي نعطيكم في les vidéos prochaines ان شاء الله. فاش تسالي la conclusion، فاش تسالي développement، غادي دوز la conclusion. La conclusion غادي تبداها soit en fin de compte, finalement, pour finir, en guise de conclusion, etc. يعني باش نساليو، واخيرا، لاغلاق هذا الموضوع، الى اخره. Nul او لا personne ne peut trancher la vérité absolue، يعني حتى شي انسان ولا حتى شي واحد ما يقدر يحسم في هذا الموضوع ويعطينا الحقيقة المطلقة. يعني هنا باش تخرج من باب واسع، الا ما كان عندك اصلا ما تكتب في la conclusion. كان عندك ما تكتب، كتب في la conclusion، ولكن من الاحسن تبين بما انك بقيتي neutre، يعني محايد، ما كتبتي لا واش مع لا واش ضد، يعني كتبتي عليهم بجوج. من الاحسن تكتب هاد العباره، يعني تبين للمصحح انك واخا انا كتبت على هاد الشيء راه حتى شي واحد ما يقدر يعطينا الحقيقه المطلقه. تقدر تزيد واحد السطر، تكتب لي مثلا parce que la peine de mort peut être un avantage pour certaines personnes mais pour d'autres non. صافي، ونخرج من باب واسع. فالحلقة ديالنا انتهت هاد المرة، وكنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا. غادي نعطيكم بعدا un sujet اللي تكتبوا عليه في الحلقة المقبلة، وغادي نديرو التصحيح ديالو في الحلقة الجاية ان شاء الله. فهذا هو ال sujet ان شاء الله اللي غادي نهضروا عليه في الحلقة الجاية. ديروا لي screenshot، وقفوا الفيديو، ديروا screen، باش الحلقة الجاية ان شاء الله نلقاكم خادمينو ونخدمو ونصحوه مجموعين. قبل ما نسالي بغيت نقول لكم انه هاد les sujets الا قلبتو جميع الامتحانات غتلقاو نفس la forme ديال les sujets، هما اللي كيتحطوا بحال هكا. وحاجه اخرى، غادي نبقى نحط لكم des sujets بحال هكا بهاد les expressions adhérez-vous، certains critiquent، باش حتى ان شاء الله نهار الجهوي، من هنا نهار الجهوي، ما تخلعوش ويبقى يبان لكم هاد les expressions عاديين. وان شاء الله ميعادنا الحلقه الجايه. شكرا على المتابعه ديالكم. الى عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الناس اللي محتاجين نا vraiment، الناس باقا دايخه، وتابوناو عندي في la chaîne باش يوصلكم الجديد.